السلام الله عليكم اصدقائي، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اذا الا كان شي مشكل ولا شي حاجه في الفيديو حاولوا انكم تكتبوا لنا في التعليقات باش نديروا الاحتياطات اللازمه ديالنا. اذا غنمشيو نكملوا الصفحه 72 وعندنا الاكزercice 39. écrire sous forme d'une puissance de 2 l'air et le périmètre d'un carré dont la mesure de côté égale à 6 سنتيمتر. إذا اكتب على شكل قوى عدد 2، يعني البويسونس دو 2 يعني لا باز ديالنا هو لو 2. ليغ يعني مساحة، والبيريمتر والمحيط ديال المربع اللي قياس الطول ديالو هو أحد الأضلاع لي كوتي هو شحال؟ هو 16 سنتيمتر. دونك قالوا لنا لو كوتي ديالو يعني السي ديالو شحال كتساوي؟ كتساوي لنا 16 سنتيمتر. فوالا، اذا هذا هو المعطى الوحيد اللي عطاونا في هذا التمرين. اذا حنايا باش نحسبوا ليغ لا بويسونس دو 2، اذا هنايا ليغ اشنا هو ليغ؟ هو اس. اذا اس ديالو اش كيساوي لينا؟ كيساوي لنا لو كوتي فوا لو كوتي، الضلع في الضلع، المساحه ديال المربع كتساوي لينا الضلع في الضلع. اذا كتساوي لينا شحال؟ هي 16 مضروبه في 16. اذا باش نردو لا بويسونس دو 2 شنو غادي نقولوا؟ كيساوي لينا 16 أس 2. فوالا، اذا حنا رديناه لا بويسونس دو 2. صافي، اذا هذا هو لا بويسونس دو 2 يعني ردينا. غادي نمشيو نشوفو البيريمتر. اذا البيريمتر شنو هو لو بيريمتر؟ اذا لو بيريمتر دان كاري ايكال شنو؟ 16 فوا 4، يعني 4 ديال المرات. مزيان، اذا ايكال شنو؟ 16 شناهي؟ هي 4 فوا 4 فوا 4، باردون، 4 فوا 4 فوا 4. فوالا، اذا كيساوي شنو هي لو 4؟ لو 4 هي 2، هي 16. عندنا هي 2 لا بويسونس 2 multiplié في 2 لا بويسونس 2 multiplié في 2 لا بويسونس 2. اذا هنا غادي نجمعو لا باز نخليوها لو 2 لا بويسونس ياش 6 على 6 لاننا كنجمعو ليكسبوزون، يعني كنجمعوهم كاملين، جوج زائد جوج زائد جوج. هنايا حنا بغيناها اس 12، غادي نديرو ايكال هو جوج لا بويسونس ياش 3 الكل ياش اس 2. حنا رديناه في الاكسبوزون 2. علاش؟ لان 3 كتساوي لنا هي 8 اس 2. مفهوم؟ اذا كنتمنى انكم فهمتوا هادشي اللي كندير انا، واخا مازال ما قريتوش هاد الاس. اذا مشيت للتمرين الموالي. Donc exercice 40, écrit sous forme d'une puissance de 10. أصدقاء سكولا طب، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل فيديوهات جديدة، وشكرا لكم على حسن تتبعكم لجميع الحلقات. إذا أولا جوج أس 3 مضروبة بخمسة أس جوج مضروبة في جوج أس 8 مضروبة بخمسة أس 9. وعندنا ثانيا وعندنا ثالثا. إذا هنايا التلميذ كيقول لنا اون شيرش لا ميم باز ou le même exposant pour appliquer les règles des puissances. اذا خاصنا نقلبوا يا اما على نفس لا باز او لا نفس الاس. صافي، يعني نمشيو نشوفوا اولا باش نحلوها باش تفهموا مزيان. اذا كما كتعرفوا بان عندنا غير ملتيبليكاسيون، اذا عندنا هنا غير الضرب، وكنعرفوا بان الضرب تبادلي، يعني يمكن ليا نبدل لي فاكتور من البلايص ديالهم. دونك هادي غندير ايكال، غادي نجمع اللي عندهم لا باز 2 بوحديتهم. اذا 2 لا بويسونس 3 ملتيبليي في 2 لا بويسونس 8. فوالا، ملتيبليي في 5 لا بويسونس 2 ملتيبليي في 5 لا بويسونس 9. اذا باش ما نطولش عليكم نجي لهنايا نكتب لكم القواعد اللي غادي نخدموا عليهم. اذا ا لا بويسونس ان بلس
سي با بلوس مي ملتيبليي في ا لا بويسونس ام. هادو عندهم نفس لاباز، لاباز هو ا، اذا كنحتفظوا بلاباز ديالنا، والاس ديالنا اش كنديروا لهم؟ كنجمعوهم. اذا لا سوم ديال ام بلس ام، هذه هي القاعده الاولى. القاعده الثانيه اللي غنخدموها عندنا ملي يكون لاباز ديفيرون، مثلا عندي ا اس ان مضروبه فاش؟ في بي اس ان، عندهم نفس الاس ولكن لاباز ديفيرون. شنو كنديروا؟ اذا كنديروا ا ملتيبلي في بي اونتر بارونتيز، وكنحتفظوا وكنغارديو ميم اكسبوز. اذا هاد جوج قاعدات هما اللي غادي نطبق انا في هاد التمارين كامله. اذا حاولوا تنقلوها. اذا عندي نفس لاباز، اش كندير انا؟ اذا غندير ايكال، غنحتفظ بلاباز ديالي مباشره 2، وغندير 3 بلس 8، عاوتاني ملتيبليي في 5، وغادي ندير ليها 2 بلس 9، 2 بلس 9. اذا انا كنطبق غير القواعد. اذا ايكال هي 2 اكسبوزون 11 أس 11 مضروبة في 5 أس ياش 11. مزيان. إذا أنايا نمشي للقاعدة الثانية، عندي لا باز ديفيرون وعندي ميم اكسبوزون. إذا شنو كنا كنديرو؟ كنغارديو، يعني كنضربو لي باز اونتر او، وكنغارديو ليكسبوزون ديالنا اللي هو 11. مزيان. إذا إيكالا شنو؟ إيكالا 10 اكسبوزون 11. وهادشي اللي طالبين منا من التمرين، قالوا لينا في التمرين يكون لا بويسونس دو 10، يعني لا باز ديالنا هو لو 10. مزيان. اذا نمشي ثانيا. اذا العمليه الثانيه ديالنا نديرو لها ايكال. اذا غنشوفوا هادو اللي عندهم نفس الاكسبوزون بيناتهم. اذا مباشره 8 مضروبه في 1.25 الكل أس 7. مزيان. اذا حنا عندهم نفس الاكسبوزون، حنا راه حافظنا عليه، غاردينا الاكسبوزون وضربنا اونتر لي باس. هنايا مضروبه شحال عندي هذيك 10000. اذا شنو هي 10000؟ شحال من زيرو عندي؟ 1 2 3 4، هي 10 لا بويسونس ياش 4. مزيان. اذا هنايا غادي نحسب ايكال 8 في 1.25 كتعطيني هي 10 لا بويسونس 7 ملتيبليي في 10 لا بويسونس 4. نطبق القاعدة الأولى، اش كتعطيني؟ تعطيني هي 10 لا بويسونس 7 بلس 4، وتعطيني هي شحال؟ دونك هي 10 لا بويسونس 11. إذن شفتو كيفاش خرجناها؟ حنا كنطبقو غير القواعد، ما كنديروش شي حاجة من راسنا. إذا نحفظو القواعد مزيان باش نطبقوه. إذا ماشي تمرين موالي. اذا نفس الطريقه غادي نعملو لهاد المتساويه، نفس كما درت المتساويه رقم 2 غندير رقم 3. اذا هادو عندهم نفس الاس، غادي نجمعهم وغادي نديرو 2.5 مضروبه في 4 لكل اس 27 مضروبه في 10 اس شحال من صفر؟ 1 2 3 4 5 اس 5 الاصفار. مزيان. اذا كتساوي هنا غتعطينا 4 هي 10 أس 27 مضروبة في 10 أس 5. اذا اجي نحتفظو بلاباز ديالنا اللي هو 10، وغادي نجمعو ليكسبوزون 27 نزيدو عليه 5، غادي يعطيني 32 جو كخوا. اذا ثالثا تعطيني 10 لا بويسونس 32. اذا سالينا من ثالثان، حصلنا على بويسونس دو 10. اذا نمشي التمرين الموالي. اذا اكسبرسيون اكزرسيس 41. Un professeur de mathématiques demande à ses élèves de calculer les expressions suivantes. اذا عندنا ثلاثه ديال لي زيكسبرسيون. واحد استاذ الرياضيات عطى للتلاميذ انهم يحسبوا هاد العمليات. اذا ابخي ان مومون دو ريشيرش، واحد فتره من البحث، سمير افيرمي كو، اذا سمير اكد بان ا كتساوي بي كتساوي سي. اذا العمليات كلهم الخارج ديالهم عندهم نفس الخارج. نوال
intervient et dit pas exact. إذا هي نوال تدخلات وقالت بأن ماشي صحيح. جي تروفي لقات بأن أ كتساوي بي كتساوي صفر، ألوغ بأن بي كتساوي ناقص 17. إذا لقات بأن بي بوحدها كتساوي ناقص 17 و أ كتساوي صفر. إذا هنا بروميير كيسيون أ فوتر أفي كي ريزون. إذا نتا في نظرك شكون هو اللي على صواب؟ إذا باش نعرفو شكون هو اللي على صواب جوستيفي باغ دي كالكول ديتاي. إذا حنا غادي نحسبو بكالكول ديتاي، يعني غنديطايو العملية الأولى العملية الثانية والعملية الثالثة، ومن بعد غادي نلقاو تروفي لي زيرور، تروفي ليرور دو سيلوي كيا طور، وغادي نقلبو على الخطأ ديال هذاك اللي خطأ فيهم. شكون اللي خطأ فيهم، واش سمير أو لا نوال. إذا نمشيو نحسبو لي زيكسبرسيون كاملين ومن بعد نقررو حنا شكون اللي خطأ فيهم. إذا غنبدا بالإكسبرسيون أ، ندير تساوي باش نحسبو، هما قالوا لي ديطايي. إذا عندي موان 5 إكسبوزون ديال اش؟ ديال 5. موان 2 إكسبوزون 5 يعني شنو؟ هي موان 2 ملتيبليي في موان 2 ملتيبليي في موان 2 5 فوا ملتيبليي موان 2 ملتيبليي في موان 2، عاد غنديرو بلوس 30. فوالا مزيان. إذا هنايا الموان 2 في الموان 2، إذا الموان 2 في الموان 2 شحال غتعطيني؟ غتعطيني بلوس 4. إذا إيكال بلوس 4 فوا هذا وهذا بلوس 4 فوا موان 2 بلوس 30. إذا باش نبينو منطيحوش في ليرور غنديرو لي بارونتيز. صافي نديرو لي بارونتيز باش حنايا باش نعرفو شنو كندير. فوالا حتى هنايا بليس 2 بليس 4 بليس 4 موان 2 عاد بليس 30. إذا إيكال هنا عندي البليس في البليس كتعطيني البليس 4 فوا 4 كتعطيني 16. فوالا ملتيبلي في موان 2 بلوس ياش 32. إذا ديما كنسبقو الملتيبليكاسيون. إذا البلوس في الموان كتعطيني الموان 16 فوا 2 كتعطيني 32. إذا 32 بلوس 32 كتعطيني ياش 0. علاش؟ لأنهم دي نومبر أوبوزي. إذا أ إيكالا أ 0. واو. إذا حنا لقينا بأن أ مالها كتساوي 0. مزيان. غادي نجيو لهنايا وغادي نكتبو بأن أ لقينا الحساب ديالنا كتساوي لينا شحال؟ كتساوي 0. واخا دابا غادي نمشيو نحسبو لو بي. دونك لو بي ايكال اش غادي نديرو في الاول؟ غادي نسبقو الملتيبليكاسيون على لا ديفيزيون. اذا غنديرو موان، عندنا الموان هي 9 موان، وغنديرو الملتيبليكاسيون هنا اللي غتعطيني 18. فوالا ديفيزي بار ا 9 موان هاد لو ان غادي نسميه انا باش نوحد المقام مباشرة هو موان 9 سور 9. صافي موان 9 سور 9 هي موان زان. علاش؟ باش نوحدو المقام. اذا ايكال هنايا عددان عندهم اشاره مختلفه كنحتفظوا باشاره العدد الكبير اللي هو 18 عنده هو الموان، ونديرو الفرق بيناتهم موان 9 سور 9 موان مع الموان كتعطيني بلوس 9 سور 9. اذا هنايا لي دو نومبر اوبوزي، اذا لا سوم ديال دو نومبر اوبوزي ايكالا 0. تري بيان. دونك هنايا لقينا بان بي ايكال ا 0. اذا حتى لهنايا راه كنكتشفوا بان سمير هو اللي على حق. علاش؟ لانه هو قال ا كيساوي بي كيساوي 0. اذا والاخرى قالت لنا بان بي كيساوي لنا شي عدد. اذا اللي على حق هو سامي. اذا نحسبوا سي باش ناكدوا المعلومه ديالنا. دونك سي غادي نحسبوها نديرو ايكال عندنا موان 1,25 موان فوا موان 8 اش كتعطينا بلوس ياش بلوس 10. فوالا موان هنا عندنا الملتيبليكاسيون. اذا نحولو 2 مالها غادي نضربوها في لو 5 حيت عندهم نفس الاكسبوزون،
أس 15 multiplié في 10 لا بويسونس موان 14. رانا نقص واحد الدرجة، علاش؟ لأن شرحتها في الأول في الإكزرسيس الأولاني، شرحت ديك الدرجة بلا ما نبقى نعاود. إذا هنا إيكال بلوس 10 موان. أصدقاء سكولا طب، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل فيديوهات جديدة، وشكرا لكم على حسن تتبعكم لجميع الحلقات. 2 fois 5 égale à 10, la puissance 15, multiplié fois 10 la puissance moins 14. حنا كتبنا القواعد، دابا غادي نطبقوا القاعدة. عندنا نفس لاباز، إذا دائما هذه غنحتفظوا بها اللي هي بلوس 10 موان، هنا قلنا غنحتفظوا بلاباز اللي هو 10، وغادي نجمعوا لي زيكسبوزون. إذا 15 بلوس موان 14. فوالا. إذا إيكال بلوس 10 موان 10 ليكسبوزون 1. إذا كتساوي ليا هي بلوس 10 moins 10. Et dans deux nombres opposés, la somme des deux nombres opposés égale à 0. Donc, monsieur Samy, c'est lui qui est juste. Et la justification, parce que A égale à B égale à C égale à 0. Très bien. Donc, fin quelle l'erreur ديال نوال في الكالكول ديال B. إذا الكالكول دو B هي سبقات على، أنا نعاود نبين لكم l'erreur فين. dans l'exercice 42, un corps bat au repos au moyen 70 fois par minute. إذا واحد القلب في حالة راحة كيضرب شحال 70 مرة في الدقيقة. إذا combien de fois a battu le corps d'un enfant de 10 ans depuis sa naissance. إذا on considérait une année de 365 jours. إذا هنايا قالوا لينا في التمرين ديالنا عندنا واحد لو كور في حالة الراحة كيدير 70 دقة في الدقيقة، 70 دقة في الدقيقة. إذا شحال غادي يدير هاد القلب هذا ديال التلميذ أولا ديال الطفل عنده 10 سنوات؟ يعني منين تزاد حتى ولات عنده 10 سنين، هي شحال؟ هي 10 سنين. واخدين بأن السنة العام فيه 365 سنة، حنا كنعرفوا بأن 365 ولا 366، ولكن هما عطاونا كوم ريفيرونس هو 365 نهار. السنة فيها 365 نهار. إذا كيفاش يمكن لنا نحسبوا هادشي هذا؟ تبعوني باش تفهموا مزيان. إذا هما شنو قالوا لنا؟ قال لنا لو كور في حالة روبو، يعني او روبو. نجيو هنا نكتبوا او روبو. او روبو اش كيدير لينا؟ كيدير شحال؟ 70 فوا، يعني 70 دقة. 70 دقة فاش؟ في دقيقة، يعني في دقيقة واحدة كيدير 70 دقة. ولكن حنايا شحال من دقة اللي هو السؤال ديالنا. إذا الإكس هو اللي كنقلبوا عليه، شحال من دقة غادي يدير لينا فاش؟ في 10 يعني في 10 سنين. صافي مفهومة؟ إذا حنا شنو خاصنا نديرو؟ إذا حنا خاصنا هاد 10 سنين نحولوها لاش؟ للدقائق. واخ نتوما عارفين كيفاش نحولوا الزمان؟ قريتو ولا نسيتو؟ نعاودو نذكروكم. واخ عندنا هنايا اني، عندنا هنايا موا، عندنا جور، عندنا اور، وعندنا مينيت. فوالا. اذا انايا بغيت نمشي من النهار للمينوت، اش كندير؟ ملتيبليكاسيون. بغيت نمشي من المينوت للنهار كندير لا ديفيزيون. واخ اشنو كيفاش؟ اذا بغيت من العام للشهر فاش كنضرب؟ كنضرب في 12. يعني علاش؟ لان العام فيه 12 شهر. مثلا عندي عام كنضربو في 12 كيعطيني 12 شهر. عاوتاني شهر واحد كنضربو في شحال باش يعطيني النهار؟
كنضربو في 24. 30 كنضربو في 30 لأن شهر فيه 30 يوم. عاوتاني اليوم واحد شحال فيه؟ فيه 24 ساعة. اليوم فيه 24 ساعة، والساعة فيها شحال؟ فيها 60 دقيقة. مزيان، حتى لهنا مفهوم. إلا أنا عندي 10 سنين، عندي 10 سنين فاش غادي نضربها؟ عندي 10 سنين فاش غنضربها؟ غادي نضربها فاش؟ يلا، وحنا غناخدو قبل ما نبداو غناخدو بعين الاعتبار بأنهم قالوا لينا ما بين في السنة شحال فيها؟ السنة فيها شحال؟ فيها 365 نهار. إذا 365 نهار. إذا حنا ما غنتعاملوش مع الشهر وغنتعاملو مع النهار ديريكت. إذا عندي 10 سنين باش نحول النهار غنضربها في 365 يوم. واخ إذا أنا حولتها لأيام شحال غتعطيني؟ هداك الشيء اللي غادي يخرج ليا ديال الأيام غادي نضربو فاش؟ في 24 ساعة. إذا نضربو في 24 باش نحصل على السوايع، وداك الشيء اللي خرج ليا عاوتاني غادي نضربو فاش؟ في 60 باش نحصل على الدقائق. صافي مفهوم. إذا هادشي اللي غادي ندير دابا أنا. واخ إذا هنايا ضربنا في 10 غتعطينا 3650 ياش جوغ. جوغ يعني نهار. غنجيبو نكتبوها هنا 3650 جوغ غادي نضربوها باش نحولوها للسوايع في 24. إذا غتعطينا شحال هنا؟ غتعطينا بالأور يعني بالساعة. إذا غتعطيني 87,600 ساعة. 87,600 ساعة هي النيت غادي نضربها باش نحولها للدقائق. إذا ندير 87,600 ساعة غادي نضربوها في 60 باش نحصلو على الدقائق، وهذا هو اللي بغينا حنايا. إذا نضربوها في 60 إذا تعطيني 5,256,56 ألف دقيقة. إذا حنا حصلنا على الدقائق، غادي نجي وغادي نعوضو الدقائق هنا. إذا مبقيناش محتاجين 10 سنين، ولكن لقينا 10 سنين بالدقائق هي 5,256,000 دقيقة هي اللي لقينا. إذا نديرو هنايا الطريقة ثلاثية، نكتبو هنايا 5,256,000 دقيقة شحال فيها من دقة ديال القلب. إذا نقلبو على إكس كيساوي طريقة ثلاثية هي هادي في هادي مقسوم على هادي، هي 5,256,000 غادي نضربوها فاش؟ في 7، وغادي نقسموها على العدد 1. نضربها في 7 في 70، وغادي نقسموها على العدد 1. إذا العدد اللي غيخرج ليا هو عدد ضربات القلب في مدة سنة واحدة، هي 367,920,000 دقة. مزيان. إذا هادو هما العدد ديال نبضات القلب اللي غادي يديرها في ديزو. إذا هذا هو الجواب ديالنا فوا، يعني مرة. نديرو هذا هو الجواب اللي كنقلبو عليه. إذا خليتكم على خير، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. والمزيد الفيديوهات ما عليكم الا تشاركونا وتبارطاجيو الفيديو مع الزملاء ديالكم الاصدقاء. خليتكم على خير، تبارك الله عليكم، السلام علينا وعليكم.